अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे इस इस्लामिक चैनल के नाज़रीन, आप सबको खुश आमदीद और मरहबा कहता हूँ। आज इंशाअल्लाह अज़्ज़ा वजल सूरतुस सजदा का रुकू नंबर 2 की तिलावत करूँगा, और उसमें ख़ास बात यह है कि इसमें सजदा तिलावत भी है, और जो भी सजदा तिलावत सुनेगा उस पर सजदा वाजिब हो जाएगा, तो उसको चाहिए कि वो सजदा तिलावत ज़रूर करे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه
ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون صدق الله